البنات نشارككم واحد الهديه. واحد ال cliente جات عندي، كانت واقفة على الطلاق. صراحة تحية للناس ديال خريبكه، داروا لها سحر الكراهية والتفريق. الحمد لله دخلنا ودرنا لها الجلب ديال 24 ساعه. هذه الهدية ديالها، خاتم ديال الذهب. وكما كتشوفوا البنات، هاد السلسلة اللي واعره، كما كتشوفوا فيها النص ديال الذهب والفتوح ديال الرجال الله. والحمد لله من تقضى غرضه وتجمع شمل على يدينا، هذا هو الرباح. نتوما كيفاش شفتوا معاه دابا البنات؟ كانوا مديرين لها السحر ديال التفريق وهو تدخل، هو رجال المطافي، هو تدخل سريع، يعني تدخل امني، الجنون. يعني ما عرفناه واش فقيه ولا قيصرية ديال الذهب ولا ما فهمتش. انا ما بقيتش كنفهم والو، والله ما بقيتش كنفهم شي حاجه. واش هذا فقيه ولا قيصرية الذهب؟ يقولوا لي شنو بان لكم في هاد السحار هذا؟ شنو بان لكم؟ يعني غير اللي واش كيدير اشهار ديال الذهب ولا شنو، ولا كيدير اشهار ديال الشعوذة ولا ما فهمتش انا. هاد الناس كيفاش كيتيقوا؟ هذا جامع كاع هذوك زعما هذوك الالفينات، يعني بحال كتقول الالفينات قدام، يعني جامعهم. وها نتوما راه صيفط له هاد الهبزه ديال الفلوس، راه كانت غيطلقها راجلها. صافي، كاين على اللي كتطلقها راجلها، ما كاين زعما شي واحد مريض تشوف من حالو تشافيه زعما، ولا ما تقدرش دير هادشي هذا. كتلعبها على العقول الضعيفه. قبح الله وسعيكم خوتي، تبارك الله عليكم.